السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في ان شاء الله اول حلقة من مطبخ ياسمينة. النهاردة هنعمل اكلة حلوة وجميلة وسهلة والكبار والصغيرين كلهم بيحبوها. هنعمل رز وهنعمل ايه، كفتة كده جملي بالصلصة، هتعجبكم قوي ان شاء الله. بسم الله، نبتدي نعمل الرز. هنحط الشعرية. في ناس بتحب تعمله ايه، رز ابيض كده ساده من غير شعريه، بس احنا بنحبه بشعريه. انا حطيت هنا في الحله حته سمنه بلدي ومعاها ايه، حبه زيت. علي النار. لو بنقلب في الشعريه لحد ما تتحمر. اخليها كده على النار شويه عبال ايه ما تتحمر، واوريكم مقادير ايه كفتة الرز ان شاء الله اللي هنعملها. ايوه الشعريه اهي اتحمرت اهي، ابتدت تحمر. هنزل بقى عليها بالرز. انا غاسله الرز اهو مصفياه. اقلبه كويس لحد ايه ما كل الرزايه كده تتشرب من الماده الدهنيه اللي انا حطاها، اللي هي السمنه يعني، عشان يطلع مفلفل كده وحلو وجميل. كده متهيألي انتوا كده شايفين احسن. ونقعد نقلب فيه شويه عشان ايه يتغطى كله بالسمنه كده، عشان يطلع بقى طعمه حلو، يبقى طعمه وريحه. هضيف له بقى ايه الميه، هضيف له شويه ملح، نغطي عليه عشان نبتدي نعمل ايه كفتة الرز اللي هي بالصلصه، عشان ايه نحطها نقدمها مع الرز. احلى اكله، بصي اكله جميله بتفتح النفس كده وخفيفه وسهله. ويا سلام بقى لو انت كمان عامله كفته وحطها عندك في الفريزر، تصبعي تطلعي على قد ما هتاخدي وتصبعي وتقلي في الزيت، وبعد كده تعملي صلصتها وتحطيها في الصلصه. سهله وسريعه لو واحده راجعه من الشغل او ايام المدارس داخله علينا اهي. بحط الميه وارجع لكم. رجعت لكم اهو يا حبايبي. نزود الميه. شوفها لو عايزه تاني، ونشوف الملح نظبطه. محطتش ملح، نحط الملح. ولو ما عندكيش ايه، عندك شوربه حطي كبشتين، ما عندكيش مثلا شوربه ممكن تحطي ايه نص واحده ماجي للي حابب يحط. لو مش عايزه تحطي ما تحطيش، اللي يريحك انتي والحاجه اللي بتحبيها. انا هنا حطيت الملح، ولما سبتكم حطيت نص كده واحده ماجي عشان ايه تديله كده طعم، عشان انا ما كانش عندي شوربه لحمه بصراحه. حاسه انه كده محتاج شويه ميه كمان، هزوده.
انا زودت اهو شويه ميه ورجعت لكم. حاجه بسيطه يعني، بس تحطي المعلقه كده يبقى واصل ايه يعني نص المعلقه اهو، مش قوي. بصوا لحد طرف المعلقه من تحت كده، فوق الطرف بتاعها نص المعلقه، مش طبعا مش لحد الاخر، لا النص. لان في رز ايه انت بتبقى عارفه الحبايه وانت بتعمليها، في حبايه بتحتاج ميه كتير وحبايه ايه ما بتحتاجش ميه كتير. هغطي عليها واسيبها تغلي شويه، ونرجع بقى ايه لمقادير كفتة الرز اللي احنا هنعملها. اهو يا حبايبي خلاص حطينا الرز ونسيبه ايه يشرب ميته كده شويه، بعد كده هنوطي عليه ونحط له ايه الشياطه. دلوقتي معانا ايه مقادير بقى ايه كفتة الرز اللي احنا عاملاها. هو دي انا عاملاها واحطها في الفريزر، عشان ايه مش كل شويه اقعد افرم واعمل، لا بعمل مثلا بجيب الكيلو واعمله واحطه في الفريزر، اخد منه على قد استهلاكي، على قد مثلا ما هعمل. المقادير بقى ايه دي، انا طبعا لحمه جملي، كنت بجيب كيلو لحمه جملي وبحط عليه بصلتين كبار، وطبعا وحوالي 6-7 كده فصوص توم، وحزمه كزبره، وحزمه يعني خضره المحشي، حزمه كزبره وحزمه شبت وحزمه بقدونس، ماشي. وطبعا ايه ونص كوبايه رز، عشان ما انا بحبش الرز فيها ايه يبقى كتير، لا احنا بنحبها ايه تبقى لحمه كده ايه صافيه، عشان وانتي بتاكليها يبقى ليها طعم. اهي انا دي عندي طلعت منها على قد ما هعمل الغدا النهارده، وصبعتهم وحطيتهم في الطبق. ومعايا هنا بصلايه مقطعاها، بصلايه متوسطه، وهنا التوم ده انا مفرزاه بحطه في الفريزر وباخد منه على قد استخدامي. وهنا عصره طماطم، نص كيلو طماطم، نص كيلو كده تعصريه. والبهارات عندي فلفل اسمر وملح وبهارات وشويه ايه كزبره. انت حطي بمقدارك انت حسب ما انت عايزه تحطي نص معلقه ربع معلقه اللي يريحك، حسب ما انت بتحبي كميه البهارات في الاكل قد ايه. احنا دلوقتي هنعمل الصلصه ونسيبها على النار عبال ما احنا ايه نحمر الكفته مع بعض، ماشي. دلوقتي ادي البصل اهو هنحطه، نعلي النار، النار كانت واطيه، نشيل دي كده. بصلايه متوسطه كده. الفلاش طفى كده، انتوا كده متهيألي مش شايفين كويس. بصوا طيب هحطه ايه حطينا البصل، هحط بس الموبايل يشحن شويه عشان ايه الفلاش يشتغل تاني. رجعت لكم اهو يا حبايبي، ان شاء الله. انا حطيت كده ايه البصل، وحطيت حته تومه يعني فص توم، فص توم من التوم اللي انا قلت لكم عليه ايه انا كنت مفرزاه. واشوحها بقى، احمرها كده كويس، عشان دي تسبيكه الايه تسبيكه الكفته، نسيبها تتسبك عبال ما احنا نحمر الكفته. اهو ورجعنا لكم اهو تاني. انا دلوقتي طبعا حمرت البصلايه ورحت طش عليها القوطه، هسيبها بقى ايه واحط لها بهاراتها وحاجاتها، البهارات اللي انا كنت قايله لكم عليها اهي، فلفل اسمر، ملح، بهارات، كزبره اهي. هسيبها بقى ايه تتسبك واحمر الكفته وارجع لكم تاني. احنا بنحمر الكفته اهو، هنخلصها وسيبنا الصلصه تتسبك. اول ما نخلص تحمير الكفته هنحطها ايه على الصلصه. خلي الصلصه ايه تخش في التسبيك، يعني مش ما تكونش متسبكه قوي، لا تكون داخله في التسبيكه كده. هنخلص تحميرها ونرجع لكم تاني. السلام عليكم، اديني رجعت لكم اهو تاني. سبت القوطه تتسبك يعني ايه نص تسبيكه كده، نص تسبيكه، ما تخشش ايه في التسبيك قوي، عشان احنا ايه يعني ما تبقاش تقيله. الحاجه لما تكون متسبكه قوي قوي يعني ايه بتحمى على الصدر شويه، فكده هتبقى خفيفه وحلوه. وحمرت الكفته اهي اهي،
بصوا جميله ازاي. وعلى فكره أنا في المقادير اتلخبطت وقلت لكم نص كوبايه، لا انا النص كوبايه دي بحطها على نص كيلو لحمه، انما لو كيلو هنحط له كوبايتين رز. ماشي. ادينا اهو حمرت الكفته، هسقطها بقى ايه على الصلصه. معلش سامحوني الفلاش مش راضي يشتغل لان الموبايل ايه قرب يفصل، هيفصل مني اهو. نقلبها، وانا طبعا حاطه البهارات وحاطه الملح وحاطه الفلفل الاسمر وحاطه شويه كزبره وكل حاجه. جميله جميله وريحتها بقى ايه تعجبكم قوي. والرز عندي اهو خلاص استوى، طفيت عليه. بصوا مفلفل وجميل، هنغرفه دلوقتي مع بعض ونقدمه اهو. هغطي بس على الكفته كده شويه 5 دقايق تتشرب من الصلصه، ونعمل ايه ونرجع نقدمه مع بعض. 5 دقايق كده نغطي عليها تشرب بس من الصلصه بتاعتها وتطرى كده. ورجعت لكم اهو يا حبايبي بعد ما غرفت الكفته. دلوقتي اهو غرفت الرز. بصوا جميله ازاي وطعمها حلو قوي. هي بس وهي على النار بتغلي لقيت ان الصلصه ناقص، رحت حاطه لها شويه ميه، نص كوبايه ميه كده، وسبتها 5 دقايق تغلي. شكلها جميل ازاي. وقدمتها مع رز وسلطه، وبألف هنا وشفا للي شاف، وألف هنا وشفا للي هياكل. وانا عايزاكم تتابعوني ان شاء الله في مطبخ ياسمينة، وما تنسوش تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب، وان شاء الله كده افعلوا الجرس عشان يوصل لكم اي وصفة جديدة انا بعملها. وبألف هنا وشفا على كل المشاهدين حبايبي. يلا اشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني. باي باي.